الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، إلى آخر الآية. أيها الإخوة الكرام، هذه الآية الكريمة من سورة الحجرات تمثل ميثاقا قرآنيا للأدب الاجتماعي ومبدأ إيمانيا في التعامل مع الآخرين. فيها نهى الله تعالى عباده المؤمنين عن جملة من الأخلاق الذميمة التي تزرع الحقد وتفسد المحبة وتهين كرامة الإنسان. وسبب النزول لهذه الآية، قال الضحاك رحمه الله: هذه الآية نزلت في وفد بني تميم الذين استهزأوا بفقراء الصحابة رضي الله عنهم أجمعين لما رأوا من رثاثة حالهم، فنزلت في الذين آمنوا. وقيل إنها نزلت في عكرمة بن أبي جهل حين قدم المدينة مسلما، وكان المسلمون إذا رأوه قالوا: ابن فرعون هذه الأمة، فشكى ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فنزلت. والخلاصة: لا مانع من تعدد وقائع النزول، فقد يكون كل ما ذكر سببا لنزول الآية، لأن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. أيها الأحبة، القرآن في هذه الآية يهتف للمؤمنين بذلك النداء الحبيب: يا أيها الذين آمنوا، وينهاهم أن يسخر قوم بقوم، أي رجال برجال ولا نساء من نساء، لأن السخرية تقطع أواصر الأخوة وتكسر القلوب، فربما يكون المسخور منه أفضل في ميزان الله عز وجل وأتقى. وفي التعبير يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم إيحاء خفي بأن القيم الظاهرة التي يراها الرجال في أنفسهم ويراها النساء في أنفسهن ليست هي القيم الحقيقة التي يوزن بها الناس، فهناك قيم أخرى قد تكون خافية عليهم يعلمها الله ويزن بها العباد. وقد يسخر الرجل الغني من الرجل الفقير، والرجل القوي من الرجل الضعيف، والرجل السبي من الرجل المؤوف. وقد يسخر ذو الأولاد من العقيم، وذو العصبية من اليتيم، وقد تسخر الجميلة من الفقيرة، والشابة من العجوز، والمعتدلة من المشوهة. ولكن هذه وأمثالها من قيم الأرض ليست هي المقياس، فميزان الله يرفع ويخفض بغير هذه الموازين. ولكن القرآن لا يكتفي بهذا الإيحاء، بل يستزيش عاطفة الأخوة الإيمانية ويذكر الذين آمنوا بأنهم نفس واحدة. ولذلك قال تعالى: ولا تلمزوا أنفسكم. اللمس العين، لأن المؤمنين كالجسد الواحد، فإذا عدت أخاك كأنك تعيب نفسك. ثم قال: ولا تنابزوا بالألقاب، أي لا تتداعوا بالمكروه من الألقاب، فإن النفس مختص بلقب السوء عرفا، ومنه يا فاسق، يا أحمق، يا كافر، ولو على سبيل المزاح. ثم بعد ذلك: ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، يعني فهو شيء يشبه الارتداد عن الإيمان، وتهدد باعتبار هذا ظلما، والظلم أحد التعبيرات عن الشرك. وبعد ذلك قال تعالى: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون، أي من لم يتب عن هذه الأخلاق الذميمة فهو في عداد الظالمين بسبب العصيان بعد الطاعة. وسبب وصف العصاة بالظلم أن الإصرار على المنهي كفر، إذ جعل المنهي كالمأمور،
فوضع الشيء في غير موضعه. ثم يواصل الله تعالى تهذيب نفوس المؤمنين في الآية التي تليها، فينهى عن الظن السيء والتجسس والغيبة لما فيها من خطر على القلوب وفساد للمجتمع وتمزيق للأخوة الإيمانية. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، إلى آخر الآية. المعنى: ابتعدوا يا معشر المسلمين عن الظنون السيئة بإخوانكم المؤمنين. وعبر بالكثير ليحتاط الإنسان عن كل ظن فلا يسارع فيه، بل يتأمل ويتحقق، لأن بعض الظن فيه إثم وذنب عظيم يلحق الإنسان. قال عمر الفاروق رضي الله عنه: لا تظنن بكلمة خرجت من أخيك المؤمن إلا خيرا، ولا تعتقدن بها شرا، وأنت تجد لها في الخير محملا. ثم قال تعالى: ولا تجسسوا، أي لا تبحثوا عن عوراتهم ولا تتبعوا عيوبهم. ثم قال: ولا يغتب بعضكم بعضا، أي لا يذكر أحدكم أخاه بما يكره في غيابه. ثم قال تعالى: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. انظروا أحبتي في الله إلى هذا التمثيل الرائع المفزع الذي فاق في أسلوبه وبيانه كل تمثيل، كل تصوير وبيان. فقد مثل تعالى لقبيح الغيبة وشناعتها بمن جلس أمام جثة أخ له ميت ينهش منها ويأكل من لحمها، ولقد صوره بصورة ينفر منها الطبع. أولا، إنه لحم إنسان وليس لحم حيوان. ثانيا، إن هذا الإنسان الذي ينهش لحمه هو أخ له ميت. ثالثا، إن هذا اللحم هو لحم ميت ليس لحم حي. لقد صور الله تعالى بصورة ينفر منها الطبع أحبتي في الله. ولكن ديننا الحنيف هو يخبرنا أن امرأة دخلت النار بسبب الهرة حبستها، فما بالك يؤذي المسلمين بأنواع الضرر والأذى ويقع في إعراضهم ويسعى بينهم بالنميمة والإفساد. ثم بعد ذلك قال تعالى: واتقوا الله إن الله تواب رحيم، أي خافوا الله وارجعوا إليه، فالباب مفتوح والرب تواب يقبل التائبين ويغفر الزلات. وأخيرا أسأل الله عز وجل أن يرزقنا بالتوفيق والسداد، وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. فأولا نبدأ بالفائزين في دروس القرآن. فالفائز الثالث محمد إيهاب، فليتفضل. محمد إيهاب الثالث. تبدأون أول شيء بالثالث. يلا بسرعة، اذهبوا هناك، يلا.